الخير البنات، نتمنى تكونوا على خير وبخير بصحه جيده. اليوم جيتكم بالفيديو ديال الشباكيه بمقادير مضبوطه. اليوم الجو خايب الغيام، رجع برد الحال عاوتاني، ما كاين ما يدار. قلت علاش لا نصوب اليوم الشباكيه قبل ما يدخل عليا رمضان ونبقى مدروكه. اليوم غندير معكم طريقه ديال الشباكيه بمقادير كما قلت لكم مضبوطه. خليكم معايا نوريكم المقادير. عندي كيلو ديال الفورص ديال الكاطو سبيسيال ديال الكاطو، عندي 125 غرام ديال الزبده دايبه، عندي 30 غرام ديال اللوز مطحون، عندي 30 غرام ديال الزنجلان مطحون. الزنجلان ما تحمروه ما تسخنوه ما والو، طحنوه كما هو. هنايا معلقه ديال النافع مطحون ومغربل حيت ما خاصوش يبقى فيه الماء، وعندنا كاس ديال ما زهر فيه قبصه ديال الزعفران شعره. الزعفران شعره هو هذا، قبصه ديال الزعفران شعره. وكنزيدوا معاه شويه ديال الملون الغذائي باش نحصلوا على اللون اللي باغيين، حيت الزعفران شعره بوحدو ما كافيش، هذا تالي ونزيدوا معاه شويه. عندنا نص باكيه ديال الخميره الحلوه، هذه فيها شحال 11 غرام، بزاف غير نص معلقه، نص باكيه عفوا، نص باكيه هي معلقه صغيره. الباكيه ديال المغرب ديال الزا فيها 7 غرام، غير 7 باش ما تنفخش لينا باش ما تخمرش لينا الشباكيه. معلقه كبيره ديال القرفه، وقبيصه نتاع الملحه. هذا ما كان. غادي نبداو دابا بالنواشف، نغربل الطحين ونزيد عليه النواشف اللي هما اللوز والزنجلان والنافع والقرفه والخميره. من مورا هادشي عاد نزيد السوائل، الزيت والماء، الزبده عفوا، الزبده والزيت وهذا والماء والزعفران مع المزهر ياكو. ونسيت ما حطيتش الكاس ديال الزيت البلديه، هذا نوجدو ونرجع معكم. غنبدا نحط لي زانغريديون سيك او ديبي. غادي نحط، هنا درت الطحين غربلتو، غادي نزيد عليه اللوز مطحون، غادي نزيد عليه خبيصه د الملحه، غنزيد عليه الزنجلان مطحون، غنزيد معلقه كبيره ديال النافع، معلقه كبيره ديال القرفه، معلقه صغيره نتاع ديال لا لوفور شيميك. نزيد واحد شويه، غنخلط هادشي اليابس بوحدو، وعاد موراها غادي نزيد السوائل. لو بور فوندو، un verre de l'huile d'olive, je mélange les deux là ensemble. Après, je rajoute la fleur d'oranger avec le safran. On a mis ça avant, comme ça la fleur d'oranger prend la couleur. Donc, je vais rassembler les ingrédients à la main. Après, je vais mettre dans le robot là. Comme ça va travailler bien comme il faut la pâte. D'abord, غادي نزيد الكاس د الماء. Là, je vais rajouter le verre d'eau. Emma, tu vas me coûter cher. نعطي العجينه دابا. Après, غادي نديرها في الروبو. Comme ça, il va bien la travailler comme il faut et il sera homogène la pâte.
طرايي، ها هو خدمها مزيان، اللي بيان ملاكسي. دابا غادي نجمعها بيدي مزيان باش تولي كلها هوموجين، وعاد نقطعها دي بول، نقطعها كويرات ونديرها في البلاستيك بوغ 30 مينوت، نخليها واحد 30 مينوت ترتاح. ابري عاد جو في ليطاليها في لا ماشين بات. ها هي دابا توقعت لي العجينه، دابا نوجبك فاصوني. العجينه كنطلقوها شويه بالدلاك على الطول. عاد غادي ندوزها في لا ماشين بات. كنديرها في الاول في النمره 5 باش تطلق ليا مزيان. شو كيبان؟ وي ماما. دوزتها في النمره 5، مازال شويه غليظه، نعاود ندوزها في النمره 4. وي تبداو من 5 وانتوما هابطين حتى تشوفوا النمره اللي تجي فيها لكم لاباط ديالها ما غليظه ما رقيقه. ها هي درت 4، مازال 4 غليظه، غنهبط ل3. ها هي 3 عبار مخير. هانتوما خاص تبان لكم شويه يديكم من مورا لاباط. المهم انا غادي ندير طرف بطرف حتى نوصل للتالي. دابا انا طلقت لي بوند ديالي، ها هما انا وجدتهم، كندير جوج بجوج باش ما نحلش فيهم. دابا غنبدا نقطع، اللي عنده هذا يقطع به، اللي ما بغاش هذا يمكن له يقطع بالجراره. بالجراره كندير 4 تاع لي الخطوطه. هنا 1 2 3 4، في الخامس كنقطع 1 2 3 4، في الخامس كنقطع 1 2 3 4، في الخامس كنقطع.
غنبقى غادا هكا حتى نكمل لا بوند ديالي. كنشدوها ونقرصوها، نقرصوهم بجوج دوك الجوج اللي بقاو لا بوند اللي بقات الاخرى لي دو كوان ديالها كنقرصوهم. تنقلبوا الشباكيه ديالنا كنحلوها من الوسط. ها انتم نحطوه هنا باش يبان لينا، كنحلوها من الوسط. كتجينا دوك الجوج داك لا بوند اللي مقروصه في الوسط، و اون بانس لي كوتي، اون بانس لي كوتي، وكنحشيو صبعنا لداخل هكا بشويه، ماشي باش ما تجيش ملاصقه. كنقطعوا لي كسين تاع لاباط، وها هي نعاود معكم وحده اخرى. ها هما قلنا نحلو نفرقوا لي بوند، 1 2 3 4 5. جوج لي بوند تنحطوهم على الجوج الاخرين، كيبقى لنا الخامس. لو سانكيام كنبانسيو لو كوتي مع لو كوتي من اللور. لو سانكيام هذا مع هذا كنقرصوهم، تنشدو لاباط ديالنا كنحلوها في الوسط، دوك لي بوند كنحلوهم في الوسط. من بعد كنحطوها باش كتجينا ديك القرصه نتاع لاباط في الوسط ديال لا فلور، هو اللي كيجي داير الشكل نتاع اون فلور. كنجيو للجناب اي اون بانس، اون فوا اون بانس لا فورم كتشد، نبانسيو ونشدو ونكحزو لداخل الانتيريور، ونحيدو كما قلنا هادوك الطريفات ديال العجينه اللي بقاو شايطين غادي يجيو كبار، كنحيدوهم. وها هي نعاود نصاوب معكم وحده اخرى. قلنا كنحلو لي بوند هما الاولى، كنشدو لي دو بروميير كنحطوهم على لي دو دوزيام، ها هما. كيبقى لو سانكيام، اون فوا كنحطو دوك الجوج على الجوج كنديرو هكا بصبعنا، كيجينا لو سانكيام. حيت درتها رقيقه كتتكرفص شويه. لو سانكيام كنجيو اون بانس لي كوتي، وكنحلو لا بوند ديالنا ديال لي دو في الوسط، كنحطوها في البلان دو طرافاي، كنقادو باش يجينا ان سيركل وفيه الوريده في الوسط. كنجيو هاد لي كوتي لي كوتي اي اون بانس، نحيدو من هنا شويه ومن هنا شويه. انا تساليت التشباك دابا، انا نبدا نقلي. نقليها ونهزها نطفيها نيشان في العسل. كنحيدها دابا باش نغطسها في العسل باش تكونوا كتخويو المقله. طفيو البوطه باش الزيت ما تزيدش تسخن. entre temps je trempe bien comme il faut الاخرين في الميال pour que je puisse vider هذا باش نخوي الطنجره باش ندير فيها الاخرين. Emma elle va se régaler vu que je parle en français. Emma elle sera contente. هنا ساليت الشباكيه، هذا هو الشكل النهائي ديالها. ما نقول لكم جات هشيشه من داك الرفيع. انا نقسمها معكم تشوفوا. ها انتم جات من داك الرفيع، جربوها ما تعكزوش. هنا تسالى الفيديو، ونتمنى تكون الوصفه ديالي عجباتكم.
ما تخافوش من التشباك، راه مره جوج ثلاثه ابخي تجيكم سهله. المهم هانتوما هنا وجدت صونيتي، انا عاد قلت نشرب كويس داتاي. هذا ما كان اليوم، هذا هو الفيديو اليوم. نتمنى تكون الوصفه ديالي كما قلت لكم عجبتكم. شجعوني، ما تنساوش لي لايك لي لايك لي سبسكرايب، فرقعوا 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 داك الفيديو. ورمضان مبارك مسعود بالصحه والسلامه، والى لقاء قادم ان شاء الله. بسلامه.